في حاجات بتتكرر في حياتك، نفس الوجع، نفس الدايرة، نفس التعب، ومش فاهم ليه. بتحس انك بتلف في نفس المكان، نفس المشكلة، نفس الدعاء ونفس الانتظار. بس الحقيقة ان مفيش حاجة بتحصل صدفة. كل اللي بيحصل لك هو ترتيب علشان تتغير، علشان تنضج، علشان تقرب، وعلشان تتجهز للحاجة اللي جاية. ربك مش بينساك ومش سايبك، بس أحيانا بيمشيك في شوية طرق صعبة علشان يعرفك قيمتك قبل ما يوصلك للنور اللي مستنيك. يمكن تقول أنا بدعي، أنا بصلي، أنا بحاول أتغير، بس كل حاجة حواليك ثابتة. عارف ليه؟ لأن التغيير مش دايما بيبدأ من اللي حواليك. أوقات كتير ربك بيستنى التغيير اللي جواك، لما قلبك يتعلق بيه بصدق، لما تبطل تسند على الناس، لما تبطل تشتكي لكل حد، وتبدأ تقول يا رب شيل عني وانت عارف اللي فيا. وقتها الدنيا هتتبدل، وانت مش هتحتاج تشرح لحد، لأن ربك بيبعت لك الإجابة من أوسع باب، بس بعد ما تكون جاهز فعلا إنك تفهمها. مش كل تأخير عقوبة، ومش كل وجع غضب. ساعات ربك بيأخر عنك حاجات مش علشان يحرمك، لكن علشان يحميك. انت شايف الحاضر وهو شايف بكرة، انت شايف التعب وهو شايف المكافأة، بس عايز يشوفك هتفضل معاه ولا هتسيبه لما الطريق يطول. كل حاجة بتستناها جواها درس، ولو فهمت الدرس النعمة هتيجي وهي طايعة ليك. فيه دعوة انت بتقولها من سنين ولسه ما جاتش، مش لانك ما تستاهلهاش، بس علشان لما تيجي تفرح بيها من قلبك وتحافظ عليها، لانك تعبت عشان توصل لها. اوقات كتير بتحس انك بتتكسر، وكل ما تحاول تقوم حاجة تانية توقعك، وكل مرة تقول خلاص المرة دي آخر مرة أضعف فيها. بس الحقيقة الضعف مش عيب، الوجع مش علامة فشل. ربك بيكسر جواك حاجات علشان يبني مكانها حاجات أعظم. بيكسر التعلق، بيكسر الاعتماد على غيره، بيكسر الغرور اللي كان مخليك مفكر إنك لوحدك تقدر. ووقتها تلاقي نفسك ماشي أهدى، وبتفهم أكتر، وبتسمع الصوت اللي كان جواك ساكت، صوت بيقولك ارجع، أنا موجود ومستنيك. كل دمعة نزلت، كل تنهيدة طلقت وانت لوحدك، كل مرة قلت أنا خلاص مش قادر، ربك كان سامع وكان شايف، وكان بيجمع كل اللحظات دي عشان يردها لك دفعة واحدة، بس وقتها يجي. المشكلة انك احيانا بتزهق وبتحس انك اتأخرت، بس انت ما اتأخرتش، انت بتتجهز، ومفيش تجهيز بيكون مريح. ده لو ما كنتش اتكويت ما كنتش هتتغير، ولو ما كنتش اتكسر قلبك ما كنتش هترجع لربك وانت حقيقي محتاجه. علشان كده كل لحظة تعب مرت عليك صدقني ليها تمن، وهتشوفه قدامك. بس امسك في ربك وافتكر دايما الجملة دي، اللي ماسك في ربنا عمره ما بيضيع. يمكن تقول أنا مستني الفرج بقاله سنين، وتيأس وتحس إن الدعاء بيتقال وخلاص، بس الحقيقة الفرج مش بيتأخر، هو بيتحضر. ربك مش بينزل لك أي حاجة في أي وقت، لأ، هو بيجهز لك نفسك تستقبلها، قلبك يتحملها، عقلك يفهمها، ووقتها الفرحة بتبقى أعمق من اللي انت كنت مستنيه. مش كل الرزق فلوس، ومش كل الفرج إن باب يفتح. أوقات الرزق بيجي في شكل سكينة، في شكل فهم، في شكل يقين يخليك تقول أنا مرتاح حتى لو الدنيا لسه زي ما هي. محدش فينا ضامن بكرة، ولا ضامن اللي حواليه، ولا حتى ضامن نفسه. بس اللي ماسك في ربنا بيبقى في أمان، أمان من التقلب، من الخوف، من الضياع، من الناس، ومن نفسه كمان. لما تحط كل ثقتك فيه وتقول أنا بين إيديك يا رب وده كفايتي، وقتها هتحس إنك مرتاح، وإنك مش لوحدك، وإن كل اللي جاي خير حتى لو شكله غير كده. لأنك مش بتشوف بعينك، انت شايف بقلبك، والقلب لما يتعلق بربنا
بيبقى مطمن طول الطريق، حتى لو الطريق لسه طويل. مش كل كسر بيكون خسارة، أوقات الكسر هو البداية اللي بعدها هتتفاجئ بنفسك، هتستغرب إزاي عديت، إزاي ما وقعتش، إزاي من نفس المكان اللي بكيت فيه رجعت وقفت على رجلك من جديد. وده مش لأنك أقوى من غيرك، لكن لأنك قررت تمسك في أقوى حد. قررت تقول أنا ملياش غيرك، وده كفاية عليا. وكل مرة تقول الجملة دي بيبقى فيها شفا، فيها سند، فيها راحة، من غير ما تحس. بتقوم وبتمشي وبترجع تحب نفسك بعد ما كنت نسيتها. الناس ساعات بتكسر، ساعات بتستهزئ، ساعات بتخذلك، بس ده مش مقياسك ولا هم معيار قيمتك، لأن ربك هو الوحيد اللي شايف الحقيقة كاملة. الناس تشوف ضعفك، بس ربك شايف قوتك اللي لسه مستخبية. الناس تشوف سكوتك، بس هو سامع الدعاء اللي جواك. والناس تحكم عليك بالمظاهر، بس هو عارف نيتك وألمك وصبرك. علشان كده لو لقيت نفسك متلخبط، لو حسيت انك فقدت الطريق، ارجع للجملة الوحيدة اللي بتحميك: أنا بين إيديك يا رب وده كفايتي. في فرق كبير بين اللي مرتاح واللي راضي. الرضا مش معناه إن كل حاجة تمام، لكنه معناه إنك قابل، ساكت، هادي، مش بتقاوم، مش بتسأل كتير، مش مستني من الدنيا تعوضك، لأنك فاهم إن اللي بيعوضك هو ربك بس. الرضا بيخليك تشوف النعمة حتى وسط الألم، وتقول أنا شايفك يا رب وده كفاية عليا. الجملة دي هي اللي بتبدل القلق بيقين، والحزن براحة، والخوف باحتواء من فوق السما. مفيش حاجة بتعدي كده. كل خطوة مشيتها، كل حد عدى في حياتك، كل تجربة وجعتك، وكل لحظة فرحتك ليها سبب وليها حكمة. حتى اللي ضاع منك، حتى اللي نسيته، حتى اللي ما فهمتوش وقتها، هيجي يوم وتبص ورا وتقول سبحانك كنت بتجهزني. ربك بيبعت لك الرسائل كل يوم، في حلم، في موقف، في كلمة سمعتها صدفة، بس انت اللي محتاج تقف وتسمع كويس. الرسالة واضحة، وربك ما بيتكلمش عبث. هو بيقول لك أنا معاك طول الطريق. لو وصلت لآخر الكلام ده فده مش صدفة، ده لأنك كنت محتاج تسمعه، وربك أراد إن الرسالة توصلك. الرسالة دي مش مجرد كلام، دي جملة من السما ليك بتقولك كل اللي عدى كان لازم يعدي علشان توصل، وربك لسه مستنيك، لسه بيحبك، ولسه بيبعتلك. بس انت ارجع وما تبصش وراك، لأن اللي جاي فيه ستر وفيه راحة وفيه إجابة لكل دعوة قلتها وانت مكسور.